السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كدايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم عيد الاضحى بالصحة والعافية وطولة العمر يا ربي. اليوم كما قلت لكم مبروك عواشركم. اليوم غادي لواحد البادية هنا في الطاليان، عند واحد الفلاح عنده البهيم، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الحواله اللي كاين عنده وكيفاش دايرين وكيفاش البلاصة ديالهم كيفاش دايره. ايوا خليكم مع الفيديو، كنوصلوا ان شاء الله يا ربي. صافي، هنا هبطت مع شت كاين داك باللعمان وداك الشيء، وغادي نهبط وغادي نشارك معكم باللعمان ان شاء الله. ما شاء الله كيفاش دايرة الطبيعه، رائعة وزوينه. راني شاركت معكم شوية معاك، كنت بغا ندخل حتى لعنده ولكن كاين تما كاين الزرع وداك الشيء، ما بغيتش نعشف عليه برجليا. حاولت نكبر على الصوره، نطول الصورة باش يبان لكم. طبيعة زوينة ما شاء الله، وفي شهر 6 ما شاء الله ما شاء الله. صافي، حنايا غادي نمشيو، غادي ان شاء الله نوصلوا. حنا وصلنا هنايا في هاد البلاصة اللي قلت لكم، كنصور لكم البهيم اللي عنده، الحواله ما شاء الله كي دايرين. ها هما كيجريو كيتلفوا ليا، كنبقى نقلب عليهم. ايوا خليكم مع الفيديو، ما تمشيو فين، راه الفيديو موري راسو. هنا صورت لكم الدار ديالو كي دايرة، شوفوا العروبية ديالهم كي دايرة، شحال زوينة ما شاء الله. صافي، وهنا جينا للبهيم، دخلوهم، عيطوا عليهم ودخلوهم، وجينا نختاروا. اميره راه شاده داك ستيلو باش نطبعو. جينا كنطبعوهم، كل واحد كيطبع، حنا كنا خمسة الناس، وعاد باش بنت لوسي حتى هي صورنا ليها وصيفطنا ليها. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو القصير. الى عجبكم ما تنساوش تفاعلوا معنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.